بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل مع بعض جاوس جوردن إليمينيشن، بس الحالة دي هيبقى عندنا 3 معادلات System of Equations of 3 Unknowns، مجموعة من الخطوط مفروض ان ليها 3 نقط تقاطعات، إذا هما هتقاطعوا مع بعض أو هنشوف حالة من ال3 حالات اللي احنا اتكلمنا عليهم المرة اللي فاتت. AX زائد BY زائد C زد بتساوي B، دي المعادلة الأولانية. المعادلة الثانية دي X زائد EY زائد F زد بيساوي Q، GX زائد HY زائد الI زد بيساوي R. هنبتدي نعمل مصفوفة الأوجمانتد اللي هي المدعمة. باخد المعاملات في الصف الأولاني اللي هي المضروبة في الإكس والواي والزد على الترتيب، يبقى A B C أهما، D E F الصف الثاني، G H I الصف الثالث، وده الخط اللي بيفصل الطرف الأيمن اللي هو بعد بيساوي عن المجموعة الصفوف العامدة، محطوط فيه دي كيو ار. تمام. الهدف بتاعي ان انا اوصل ان القطر ده ب1 وتحت القطر هنا بصفار. ليه؟ لان ده مضروب في معامل اكس، وده هتضرب في معامل الواي، وده هتضرب في معامل الزد، وبالتالي هتبقى عايز اوصل ان اكس بيساوي اتش، واي بيساوي كي، وزد بيساوي ان. ولو عرفت ان انا اوصل ان الرقم 1 ده هيبقى رقم صفري، يبقى انا دلوقتي جبت المعادلة مرة واحدة بدل ما اخش في ضرب وتعويض اخر. ده بالنسبة للوضع اللي هو 3 في 3. عشان نراجع على حالة الخطوط اللي احنا تطرقنا اليها، اللي هما الخطين المتقاطعين والخطين المتوازيين والخطين اللي هما مجموعة الخطوط الراكبة فوق بعض، فبناخد معادلة كل واحد فيهم وبنحلها بالطريقة بتاعت جاوس جوردن إليمينيشن عشان بنشوف الطريقة دي شغالة ازاي. المعادلتين الخطين المتقاطعين كان ناقص اكس زائد واي يساوي زائد 2، وناقص 4 اكس ناقص 3 واي يساوي ناقص 20. بجيب المعامل ده ناقص 1 وزائد 1 حطيته هنا، وناقص 4 ناقص 3 حطيته هنا، وجبت اللي بعد اللي يساوي 2 وناقص 20 حطيتهم هنا. الهدف بتاعي ان انا اوصل ان الركن ده يبقى 1 وبقية العناصر التانية تبقى صفار على قدر المستطاع. طب انا عشان اوصل للكلام ده بقى نزلت دي هنا، عايز اوصل دي تكون 0. طب اعمل ايه عشان اعمل؟ بضرب رقم 1 ده واشارته ناقص 1 بضربه في ناقص 4، حولته لزائد 4، اجمع مع الناقص 4 عشان تحول لصفر، فكأني ضربت 4 مرات ماينس 4 في الصف الاول بالكامل حتى اللي على طرف الخط، وجمعته مع الصف الثاني، وكل الكلام ده حطيت القيمة دي في مكان الصف الثاني. هنشوف مع حضرتك ناقص 4 في ناقص 1 بزائد 4 زائد ناقص 4 بصفر، وناقص 4 في زائد 1 ناقص 4 زائد ناقص 3 بقت ناقص 7، وناقص 4 في الاثنين بقت ناقص 8، ناقص 20 هتبقى ناقص 28. أصبح دي القيمة الجديدة للصف الثاني. طيب عملت إيه هنا؟ أنا عايز زي ما اتفقنا 1 1 0، عايز أخلي الإشارة ده موجب 1، فبضربه في ناقص 1 R1. كل اللي أنا عملته إن أنا حليته زائد 1 ناقص 1، وده بقى ناقص 2. تمام. دلوقتي عايز أخلي ده 1. أنا حققت الهدف الأول إن أنا خليت ده 0، عايز أخلي ده 1، فبضربه 1 على 7 ناقص 1 على 7 R2، وبالتالي لما بضرب هنا 0 زي ما هو 0 والناقص سبع هيبقى 1، وهنا ناقص 28 في ناقص 1 على 7 هيبقى زائد 4، وده زي ما هو ما عملتش في حاجة. تظل ان انا عايز اخلي ده 0، فلو جمعت الصف الثاني مع الصف الاول وحطيته في مكان الصف الاول عشان استفيد ان زائد 1 وناقص 1 بيديني 0، وبالتالي هبقى الوضع هنا اللي انا وصلت له زائد 1 و0 و2، وهنا ناقص، وهنا 0 وزائد 1 يساوي 4. يبقى على طول استدعي ان ده معامل مضروب في الاكس، ان 1 اكس زائد 0 واي هيساوي 2، يعني اكس يساوي 2، وهنا 0 اكس زائد 1 واي يساوي 4، اذا اكس يساوي 2 واي يساوي 4. يبقى انا حليت وجبت نقطة التقاطع اللي احنا
كنا شفناها قبل كده انه الخطين دول متقاطعين في x يساوي 2 y يساوي 4. الحالة الثانية ان هما الخطين دول متوازيين، وكانت المعادلة بتاعت 2x زائد y يساوي 4 و4x زائد 2y بيساوي ناقص 6. بقول 2 و1 حطيتهم هنا، والأربعة والاثنين حطيتهم هنا، وجاية الخط شال اوجمانتد، وخدت الأربعة والناقص 6 حطيتهم هنا. عايز أحوله إن الكورنر يبقى 1 1 وصفرين. عشان أعمل كده، عشان أحول ده لصفر، لازم أضرب مرتين في الصف الأول وأجمعه مع الصف الثاني، فكأن إحنا قلنا ناقص 2 R1 زائد R2. بس عشان أضرب 2 في الصف لازم أضرب في كل عناصر الصف، وبالتالي ناقص 2 في ناقص في زائد 2 بناقص 4، أجمعهم على 4 بصفر. ناقص 2 في الواحد واجمعه زائد 2 بقى صفر، وناقص 2 في 4 بناقص 8 وناقص 6 ناقص 14. وصلنا هنا لمعادلة غير متزنة، إنه المعامل x بصفر و y بصفر بيساوي ناقص 14. طبعا المعادلة هنا مش متحققة، وبالتالي فهي false statement no solution، ما تقدرش تحل بهذا الوضع، وبالتالي ده بيبرهن ان الخطين دول ليس لهم تقاطع، وبالتالي المعادلة ملهاش حل. الحالة الأخيرة اللي هي الخطوط الراكبة فوق بعض، x زائد y يساوي 1 و2x زائد 2y يساوي 2. حطينا الواحد والواحد، وواحد هنا بتاع الاوجمانتد والاثنين تحتيه، واثنين واثنين. عايز احولها لواحد واحد، نفس الكلام. لو ضربت ناقص 2 R1 زائد R2 هنا، فهحوله هتلاقي ان هو بقى صفر وصفر. ناقص 2 في 1 وجمعت مع الاثنين بقى صفر، ناقص 2 في 1 وجمعت 2 بقى صفر، 2 في 1 بقى صفر. وصلت للشكل ده اللي صفر بتساوي صفر تساوي صفر، وبالتالي ده مالتي سولوشن اللي هو الحالة الثالثة. يبقى أنا كده عرفت وأنا بحل ما هي الحالات الثلاثة، وإزاي قدرنا نحققها عن طريق استخدام جاوس إليمينيشن. نشوف ونلتقي المرة المقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله.